تشيزي مدولي كاميون والحاج تحداني باش ندخل به لبجاية موحى دبر راسك. قبلت التحدي وجينا لبجاية وضربنا دورة في وسط المدينة المعروفة بعاداتها وتقاليدها والأماكن الشابة اللي فيها. غير بديت l'animation عرفت باللي ناس بجاية يعرفوا لها بزاف، حيويين وبزاف ايجابيين ويقصروا ويضحكوا معاك، وباينه باللي يحبوا الفروماج تاع تشيزي. واجمل فقره درناها فرحنا دراري صغار، خليناهم يلعبوا معانا ومدينا لهم des cadeaux وما مدينا اسئلة صعبة الناس كبار، واللي جاوب صحيح ربح cadeau شباب من عند تشيزي. والله الإجابة صحيحة. يا أين تقع الجزائر؟ لا، اسئلة صعبة صعبة جدا. l'Afrique، في قارة إفريقيا، برافو. ويا خوتي وش نحكي لكم، الشاف امين دار لنا واحد les recettes ما شاء الله. والحاضرين كامل ذاقوهم وبزاف عجبوهم، وكي قلنا لهم اذا بنينا قالوا لنا. القافلة تاع تشيزي ما حبستش في بجاية. نتحدى صاحبي رايمو باش يسوقها في Alger. رايمو نتكلى عليك.